شلونك؟ والله بخير، الله يسلمك. ابلش انا بكلم، بقول لك كلمتي، اقول لك ليش تصوريني يا خرا؟ من جابك اني يا خرا؟ انا ما قلت لك يا خرا، انت طلبتي مني عشان انا اقول لك يا خرا. المفروض ما تصوريني يا خرا، وانت على راسي والله العظيم، انت بنت. وتدري ايش كثر ناس تحبك؟ إيه والله. أجل. اولهم انا. الله يخليك. انك جميل. الله يخليك، هذا مالك طيبك شغل. والله. مالك شغل فهد. على راسي والله. فهد انا سبب فهد. فهد اطقه بعقال، اطقه بخيزرانه، ادبه عشان يصير ريال يحترمني وانا خاله. يما الحب يما. شماء شخصية ثانية مأذية خالة، ليش تأذي خالك؟ جو، الله يخليك. مزيون مزيون خالك. شوفوا قاعد ياكل، مستأذن مني قبل لا تاكل. يلا. انا نصبر لك معي. بالعافية. طبعا ما يدري شاري قاعد اصوره. شلونكم؟ والله انا خريج. تدري شو اسوي؟ اربطه عنده رمانه بالوانيت. لا، رمانه ما عندي، عندي تفاحه يما الحب. قاعد يسوي فيك؟ قاعد يأذيني والله، جايبني وانيت وقاطني ورا. اكو واحد يقول خاله وانيت ورا؟ شنو؟ ليش الله يخليك، اقول شو والله قطني ورا، مت من البرد، وناس اللي أنت من صدقك؟ اللي يطالعوني يحذفون علي صخر. وينهم هذيلا؟ خل احذفهم. لا. طلع حلو. ايه، طلع حلو، ما طلع. شنو تفسيره؟ ها؟ شنو تفسيره؟ ومن الحب ما قتل. ايه، التفسير انت شنو؟ يا العقال او خيزرانه. خلاص، انا قعدتي زينه، بس قاعد خلاص، انا بحسن. ها؟ طلعت. ما شاء الله، حط هالبزاير عندك تصور. طلعت قصيرة. ها؟ نفسي انا 150 طولي، انا شوي. اي زين، المهم. زبيدي. سوي. ايه، بس السمكة يوم وصلتني فشت حلجة، شنو هذا يا خرا والحاشة. عبد الرحمن حجاج فهد. هذا حكي. ها؟ ايه. ماتي. شخصية ثانية بعدين طبعا تحب تحب طبعا تدش. اي والله، الله يسلمك عمي يا بعد شكرا. والله فديت المزيون، ورب الكعبة مزيون. بعد شماي إلك ونه. اي والله، اللي شونا. ولك زينك، تهبل، جميل. الله يخليك. متى صار بالضبط؟ بتاع كلب، أو كلب. يلا. انا نصبر لك معي. بالعافية. طبعا ما يدري شاري قاعد اصوره. شلونكم؟ والله انا خريج. تدري شو اسوي؟ اربطه عنده رمانه بالوانيت. لا، رمانه ما عندي، عندي تفاحه يما الحب. قاعد يسوي فيك؟ قاعد يأذيني والله، جايبني وانيت وقاطني ورا. شلونك؟ والله بخير، الله يسلمك. ابلش انا بكلم، بقول لك كلمتي، اقول لك ليش تصوريني يا خرا؟ من جابك اني يا خرا؟ انا ما قلت لك يا خرا، انت طلبتي مني عشان انا اقول لك يا خرا. المفروض ما تصوريني يا خرا، وانت على راسي والله العظيم، انت بنت. وتدري ايش كثر ناس تحبك؟ إيه والله. أجل. اولهم انا. الله يخليك. انك جميل. الله يخليك، هذا مالك طيبك شغل. والله. تجي واكل. انا بحسن. الله يخليك. ها؟ طلعت. ما شاء الله، حط هالبزاير عندك تصور. طلعت قصيرة. ها؟ نفسي انا 150 طولي، انا شوي. اي زين، المهم. زبيدي. سوي. ايه، بس السمكة يوم وصلتني فشت حلجة، شنو هذا يا خرا والحاشة. عبد الرحمن حجاج فهد. هذا حكي. مالك شغل فهد. على راسي والله. فهد انا سبب فهد. فهد اطقه بعقال، اطقه بخيزرانه، ادبه عشان يصير ريال يحترمني وانا خاله. يما الحب يما. شماء شخصية ثانية مأذية خالة، ليش تأذي خالك؟ جو، الله يخليك. مزيون مزيون خالك. شوفوا قاعد ياكل، مستأذن مني قبل لا تاكل. اكو واحد يقول خاله وانيت ورا؟ شنو؟ ليش الله يخليك، اقول شو والله قطني ورا، مت من البرد، وناس اللي أنت من صدقك؟ اللي يطالعوني يحذفون علي صخر. وينهم هذيلا؟ خل احذفهم. لا. طلع حلو. اي طلع حلو، ما طلع. شنو تفسيره؟ ها؟ شنو تفسيره؟ ومن الحب ما قتل. إيه، التفسير شنو؟ يا العقال او خزران. خلاص انا قاعد زينه.